الجراد. السلام عليكم. سكتر جيت. معلم، عندي سيارة فولكس فاجن جيتا 2015 خالية العلام ولا قطع بخ، خسار ما خسار ما فيها، إلك مصلحة؟ قلنا مصلحة؟ إيه قلنا مصلحة. حجي ليك بيع شراء ما عنا، مصاري اخضر احمر اصفر ما عندي، بديكش داكيش. طيب ماشي، وعلى ايش بدك تداكشني؟ ايش شو هاد؟ بدك تعطيني علم بدل السيارة؟ لك ايه رح اعطيك العلم، لك مو انت ابن ابو خلف الشبيح؟ خذ العلم معك على حلب، رح ينفعك كتير هونيك. ايش شبيح ما شبيح؟ هات العلم لهون. هذا العلم رح اخده منك هدية، ما ضل لا شبيح ولا مبيح ولا مؤيد ولا معارض، سوريا صارت للجميع. شو برنس، لك ايش صاير بهالدنيا؟ حرب 14 سنة والعالم لسه ما تغيرت. بيجي يوم وبتتغير. ليش انتم مفكرين اذا بعتوا الاغراض واخذتوا مصاري رح تقدروا تنزلوا المصاري معكم؟ شلون يعني؟ ما فهمت. يعني اي بلد في العالم ما بيسمح لك تنزل معك مبلغ كبير. سهلة، بنسويهم ذهب. حتى لو ذهب ما بيمشي الحال. ايوه طيب والحل؟ خلص خيو، مثل ما هون بلشنا من الصفر، بسوريا كمان بنبلش بالصفر. هو وضعنا صفر نحن على الاخير، يعني ما عندنا ولا ليرة، بس يعني معقول ما خرجنا نرجع معنا مصاري ابدا ابدا؟